قرقنة هي الجزيرة فيها البحر وفيها الفلاحة. اسمي مروة العربي، أنا أصلي من مليدة، راجلي من أولاد عز الدين، راجلي بحار يخدم البحر وشوية فلاحة وشوية بحر. عنده عقده انك تقول له اشري لي مثلا حاجة من السوق، يقول لك لا. القمح هذا اسمه العويجه، تقطع عنا ما ولا اصلا فماش في قرقنا كاملة، فماش خاطر تقطع العباد ما عادش حب تحرثوا، ما عادش فما زريعه. وكحرثنيه حافظين عليه في الفخار باش ما يسوسناش وما يعدمناش، نستغلوه في عيشتنا اللي ناكلوها، في بسيستنا، في الزميطه نتاعنا، في كسكسينا، في الخبز. انا فرحانة اللي انا نرجع فيه مثلا، وعندي نقول انا نفرح كي نقول انا عندي قمح. هذه القرفيله الزروسيه، وهذه القرفيله الكحله، وهذا هو العدس. نزرعوه كيما نزرعوا القمح والشعير وكل شيء. هذه متاعنا احنا في قرقنا، ما يعملوهاش في البلايص الكل، كان في قرقنا حاجة تقليدية تبع الاكلة التقليدية. هوني الناس كلها عندها هذينا، مازالوا محافظين عليه. شط قرقنا محلة والنخلة مع القدرجية، وكشكوشة والطيب فيها، وكشكوشة والطيب فيها، وهي تركلك الأمية. آه آه يا قرقنا، تيراريرارا يا قرقنا، قرقنا يا بلاد الخير فيك اللقمي والعب. هذا هو توا نفس قاعدين في الكسكسي غلة، اللي هو متكون من الغلة اللي هي 5 غلال، القرفيله الكحله والقرفيله الزروسيه، العدس والقمح والشعير. نسبكوهم ونلقطوهم قبل ونهزوهم نقطعوهم نسبكوهم وبعد نخلطوهم في بعضهم ويوليو كيما هكاكا اللي هو هذا الدقيق تاع الكسكسي الغلة. كي نجيو نفتلوه نجيبو الكسكسي الدياري العادي، نصبو منه في وسط الشقاله ونبلوه شوية بالماء، ومن بعد كي نهزو من الغبرة ونلفو بيه، نقعدو نلفو كل ما نحسوها هكاكا شيحات، يعني نعاودو نبلو بنفس الطريقة، نعاودو نبلو الماء ونعاودو نهزو الغبرة ونلفو حتى لين يتعمل الكسكسي يتفتل، يتبرم عليه الكسكسي غله، يعني ويولي كيما هكاكا. يا شبابة ويا بنت الغابة ويا ركبة العطيل، وصرحة فوق جبل حطابة وتغني يا ليل، صرحة فوق جبل تغني، صرحة فوق جبل تغني، ويا حبيبة حبك زطني، يا حبيبة حبك زطني، وحجر الأحمد. العنبة هذه مهدوي نقولوا له، إذا تخلى وسو يلزمنا نقطعوا العنب باش نحضروه للزبيب، خاطر تولي يعني الدنيا تسخن عليه ويخمر ويفسد، لازم يتقطع. نشوف حاجتي تكبر قدامي نفرح، كي نغرس حاجة بايدي وناكلها نفرح. غرام مع الارض، غرام مع الغرام. الحوايج هذه لازم نحافظ عليها، ما يلزمهاش تنقرض عنا، ما يلزمناش نسلموا فيها، على خاطرها حاجة طبيعية، حاجة منفعه، ماهيش حاجة منفعه برشا عباد يلوجوا عليها بالريق الناشف. علاش احنا نسلموا فيها حاجة كيما هكا؟ حتى كي نتعبوا فيها يلزمنا نتعبوا فيها باش نلقاوها، خاطر فما حتى شي يجيب لاش تعب.